اهلا بيكم في فانجري فولز. المكان اللي انا بصور لكم فيه النهارده مدينه فانجري في شمال نيوزيلند. وهنا هاتيا المكان كمان فيه ممشى من فانجري فولز. هنروح على ريد فورست ميموريال بارك او ريد كاوري ميموريال بارك. الممشى حلوة جدا، بنمشي جوه بقى الشجر الجميل ده مع يعني مواساة بحيث النهر، فبنفضل ماشيين جنب النهر لحد ما نوصل للجهة الثانية من البارك، او لو احنا ركننا ناحية البارك من هناك اللي هي الكاوري ميموريال بارك بنقدر نمشي ونيجي لحد الفولز.